السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الاخوات؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله غنحاول نوريكم بعض الموديلات اللي متواجدة عندنا في المحل. بالنسبة للاخوات اللي اول مرة غادي يشوفوا القناة ديالي، معكم ايمان صاحبه متجر سيسترز لبيع اللباس الشرعي وكذلك لباس المحجبات. مرحبا بكم. نبداو باول موديل، هو هذا ديال الجين، كيجي لكم واسع، هنا فيه les fronces، ال col ديالو راه V كيف كتشوفوا، فيه هاد القطعة كتجي مريحه لانه عريض ما شاء الله. بالنسبة للثوب راه هو ماشي jean، تونسيل، غير هو الشوفه ديالو كانه جين، كتجي في لبسه زوينة ما شاء الله وكتبقى انها فضفاضة. فيها هاد اللون وفيها هاد اللون، هذا الازرق فاتح وهذا ازرق غامق. بالنسبة للمحجبات راه عندنا حجابات ماليزيه، اللي بغات هكا درت لكم التنسيق. اللي بالنسبة للمنقبات راه عندنا كذلك نقابات في جميع الالوان. بالنسبة للموديل الاخر كاين هاد العبايات تاع العقيق، صراحة كيتخدموا sur commande. هذا الكم ديالها كتجي هنا غير شوية لانه كتكون مدرقه بالحجاب، وكذلك في الكم هنا بطبيعة الحال فيها les fronces باش انها كتكون شرعية. بالنسبة لهاد الثوب نواعم كيف كتشوفوا، الملمس ديالو زوين والشوفه حتى هي ديالو زوين لان فيه واحد la brillance شوية. بالنسبة للثوب خصوصا هاد النواعم راه انا تنقلبو، هذا هو وجهه. علاش؟ لان تيكون شوية معيق، هذا هو وجهه كيبري. ظهرو انا مهم انا كيعجبني ظهرو اللي بغات على وجهه راه كنخدموا لها زعما. بالنسبة لهاد الموديلات تاع العقيق راه sur commande، ما تيكونوش متواجدين في المحل، يعني فيهم اللوينات ولا هذا. ان شاء الله منين ندير شي موديل هكا فيه الالوان راه غادي نخبركم. هادي راه بالسلسلة. بالنسبة للعقيق راه جوده يعني ممتازة، خدمة متقونه، يعني صبني وعودي، ماشي يعني غادي تلبسي وغادي يطير لك العقيق ولا غادي يشهب، لا، تنحاولوا نخدموا ب qualité زوينة. هنا كيف كتشوفوا كتكون هاد ال pli في الظهر باش انها كتعطي العرض للعبايه. توب كريب كوريا. بالنسبة للموديلات تاع العقيق كنحاولوا اننا نخدموهم ب qualité زوينة، لانها ما كتكونش عباية يومية الاستعمال اليومي، كتكون عباية اللي كتلبسيها هكا ملي كتكوني معروضة ولا كاين عيد او لا. بالنسبة للموديل الاخر عندنا هذا الموديل تاع البراده. براده البنات l'avantage اللي فيه هو انه ما كيلصقش، من الاثواب اللي كتعجبني انا خصوصا ما كتلصقش، يعني واخا يكون ريح او لا لابسه تحت يعني المبره ولا هذا ما كتلصقش. كيف كتشوفوا هنا في هاد les plis هكا على الصدر باش كيعطيوها حتى هي العرض ياك، وكذلك في الكم. الكم راه في اللبسه كيجي زوين لان كيجي هكا مجموع وكيجي عريض يعني مزيان من الفوق. بالنسبة لهاد الثوب هذا زوم مزوق اولا الكراش على حساب كل واحد شنو كيسميه. كاين هذا الموديل اللي تيكون فيه الكم هكا فيه فريفرات. بالنسبة للبنات هنا راه غير plié ماشي سلسلة، غير ديكور. اللي بغات في السلسلة راه كذلك راه كنوجدو حسب الطلب. وفيها الجيب بالنسبة للاخوات اللي كيبغيو العباية بالجيب. هاد الموديل فيه جوج مختلفين غير في الكم. بالنسبة لهذا فيه الكم فيه دونتيل على هذا الشكل كيجي حتى هو رائع. هنا راه تقريبا نفس الخدمة، وفي الخلف حتى هو كاينه هاد ال pli اللي في الظهر. كنحاول نديرها في بزاف الموديلات اللي خصوصا الموديل تيكون simple هكا ما فيهش القطعة باش هكا تيعطينا العرض في اللبسه. كاين عاوتاني هذا الموديل. المهم انا كل موديل غنحاول نوريكم غير اللون في الحاجة باش هكا غير تاخذوا فكرة. هذا الموديل حتى هو كيجي زوين كيف. كتشوفوا الصدر ديالو، الكم ديالو على هذا الشكل. بالنسبة للاخوات اللي خداو من عندي هذا الموديل يخليو التعليق ديالهم، لان صراحة اللي خداتو كيعجبها. ثوب bleu lin، هذا ال bleu ciel ديالو. بالنسبة للمحجبات ها هو التنسيق ديالو مع الحجاب، ماليزي متر ونص على متر ونص، راه كيجي طويل ما شاء الله، ساتر في اللبسه تقريبا بحال هذا اللي لابسه. الموديل الاخر هذا بهذا الثوب اللي كيجي هكا زوقته منه كيف كتشوف، هذا هو اللون الحقيقي، راه ملي كنبعد هذا باش كتبان اللون الحقيقي ديال العباية. كاين هنا فيها هنا les fronces، هنا كتجي هاد البابيون زوينة في الحزمة، ولكن راه العباية كتجي عريضة ما شاء الله، يعني زعما ما تخافيش من هاد الحزمة لانها كتبقى غير ديكور، انتي كتحكمي فيها ولكن راه ما كتصيرش ما شاء الله. العرض اللهم بارك، ديما كنحاولوا نديروا الحاجة اللي كلوش وكتبقى حاجة مستورة. فيها الالوان، هذا الموديل فيه بزاف اللوينات. ننتقلوا الموديل، كاين هذا الموديل حتى هو كيجي هنا بابيون كتحزم، ال col ديالها كيكون على هذا الشكل، هنا لكم بلاستيك وهنا حتى هو فيه قطعه ياك. هذه ديكور ما فيها السلسلة، كتجي simple. هاد العباية ما عريضاش بزاف، هاد الموديل ما تيجي شوية دروه. كاين كذلك هاد الموديل تاع الفراشة، صراحة هو موديل زوين وبزاف الاخوات اللي خداوه، ما بقاش فيه لوينات بزاف. غنحاول ان شاء الله ندير لكم لوينات اخرين، نحاول نعاود هذا الموديل حيت زوين. كيف كتشوفوا فيه واحد النغيزه، ال col V، والحجاب بالنسبة للاخوات المحجبات او بنقاب راه ممكن ديري معاه الباج او ال marron اللي غادي واتي. كاين عاوتاني هاد les ensembles الفوق والصايه ديالها، الصايه راه بلاستيك كيف كتشوفوا، راه كتجي ما شاء الله يعني عريضة. المهم ما فيهاش خياطة اللور، غير ما مقداش في ال ceinture. هاد الموديل اللي دار ضجه ديال الشينوا، فيه الكم كيجي هكا عريض، الكتاف طايحين باش هكا تكون لبسه عريضة يعني من الفوق. كذلك الصايه راه حتى هي عريضة. هذا بثوب الكريب. كاين كذلك هذا الموديل تيكون لكم على هذا الشكل، فيه لاستيك وهنا كتجي حتى هي زوينة اللبسه، فيه هاد الطرف هكا من الفوق، فيه صديفات، فيه ثلاثة البليات creux من القدام ومن اللور. هاد الموديل بثوب ريحان، وتا هو راه فيه العرض بطبيعة الحال، ضروري من العرض. هادي taille صغيرة ولكن رغم ذلك راه كبيرة يعني عريضة واسعة. كاين هاد الموديل كذلك كيجي كيبان هو انه deux pièces، لكن هي راه غير une seule pièce، ها هي مخيطه من هنايا. هذا حتى هو bleu lin. الموديل حتى هو كيجي simple ولكن انيق في اللبسه، كيجي زوين الصراحة. نتمنى يعجبكم هاد الموديلات اللي وريتكم، نكتفيو بهذا القدر. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعمونا ب les likes، وان شاء الله الى عجبكم راه نكمل لكم، حيت ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، ونعاود نوريكم موديلات اكثر لان هذا شوية من بزاف. ان شاء الله اللي قريبه وبغات تجي عندنا مرحبا، راه تدخل لجوجل غتلقى localisation ديال سيسترز. اللي بغات ت commander مرحبا، راه غنخلي ليها النمرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.